ازيكم يا حلوين؟ النهارده احنا هنعمل مع بعض مايونيز الشعر. مايونيز الشعر ده ديب هير كونديشننج، يعني مكيف للشعر. انا كده زي ما انتم شايفين وزنه كل حاجه من امبارح بالليل علشان اخف المجهود من عليا، وبغلفاهم كده في ستريتش عشان النهارده اشتغل على طول. وزنه كل حاجه ما عدا الماده الحافظه والفيتامين دول بس اللي يوميها بس بيتوزنوا، يعني ما بيفضلوش موزونين ومتغطين. انا هنا معايا 32 جرام من زبدة الكاكاو. لو انت ما عندكيش زبدة كاكاو تقدري تستخدمي زبدة شيا. والشموع بتاعتي ده مفروض ان ده شمع استحلاب 12 جرام، بس ده شمع استحلاب خاص بالشعر اسمه HM، شمع HM. تقدري تستخدمي شمع الاستحلاب العادي لو انت مش عندك، وتقدري تستخدمي كمان BTMS 50 برضو هيبقى حلو قوي، مفيش مشكلة خالص. وانا هنا معايا من الشمع ده 12 جرام. انا هنا بوزن الطور الزيتي بتاعي، فبحط الشموع فوق الزبدات والزيت. وهضيف عليهم 20 جرام من البيز واكس اللي هو بيسموه شمع العسل. ده حلو قوي، بيغلف الشعرايه نفسها، فجميل جدا في الديب كونديشنر بتاعي اللي هو في مكيف الشعر. كمان بيدي قوام حلو للكريم. وهضيف عليهم 4 جرام من شمع الصويا، برضو بيدي نعومة حلوة قوي للشعر وبيدي لمعة وبيغلف الشعرايه. وهضيف عليهم 100 جرام من زيت الزيتون، ده زيت الزيتون الغذائي العادي خالص. وهضيف عليهم 20 جرام من زيت الجوجوبا. زيت الجوجوبا طبعا زيت شمعي جميل جدا، بيغلف الشعرايه وبيديها لمعه وبيدي رطوبه كده للشعرايه، حلو جدا. وده الطور الزيتي بتاعي احطه على حمام مائي. بالنسبه للطور المائي بتاعي انا هنا معايا 179 جرام فاصلة 2 ماء مقطر. هاخد الاتنين على النار في حمام مائي. هنزل بالطور المائي بتاعي فوق الطور الزيتي، وزي ما انتوا شايفين كده اول لما ببتدي انزل اللون بيبتدي يتغير لان الاستحلاب بدأ. وهبتدي اضرب بالهاند بلندر لغايه لما درجه الحراره تنزل تبقى 40، وابتدي اضيف بقيه الاضافات بتاعتي. طبعا درجة الحرارة عالية عشان احنا في الصيف، فيعني درجة الحرارة مش عايز تنزل قوي، فانا هغطيه بالستريتش وهشيله في التلاجة كده نص ساعة اساعده ان درجة الحرارة تنزل وارجع تاني. لقيت الغطا بتاع البيكر الحمد لله، بدل ما اغطيه بالستريتش غطيته كده واشيله في التلاجة نص ساعة وارجع لكم تاني. هنا اهو زي ما انتوا شايفين تقل كده باين قوي، واول لما اضرب بالهاند بلندر هيبان اكتر.
هضيف 4 جرام فيتامين اي. طبعا الفيتامين اي بيحافظ على الزيوت بتاعتي. لكن الفيتامين اي عمره ما كان مادة حافظة، علشان في ناس بتوع دي اي واي بيعملوا فيديوهات دي اي واي بيقولوا ان هو مادة حافظة. لا، هو عمره ما كان مادة حافظة، هو بس يعني بيحافظ على الزيوت من انها يعني ان هي تأكسد مش اكتر. هضيف 4 جرام يالانج يالانج. تقدري تضيفي زيت اوليفيرا لو انت عايزه، تقدري تضيفي زيت عطري، بس انا بحب اليالانج عشان هو بيغلف اطراف الشعرايه. وخدت منه 4 جرام. بضيف المادة الحافظة بتاعتي 2 جرام فينوكسي ايثانول، يعني نص في المية، وفاصلة 8 WS1 مانع تعفن. وكده مايونيز الشعر بتاعي جاهز. حلو جدا. هتستعمليه بقى ازاي؟ بعد ما تغسلي شعرك تحطيه على شعرك وتلبسي مثلا فوقيه بونيه كده او حاجه، وتقعدي بيه ساعه، وبعد كده تشطفيه. تقعدي بيه من نص ساعه لساعه على حسب مقدرتك بقى، يعني عايزه تقعدي ساعه الا ربع، تقعدي نص ساعه، تقعدي ساعه، مجراش حاجه. الزيوت اللي فيه حلوه قوي للشعر، طبعا زيت الزيتون وزيت الجوجوبا حلوين جدا، وهيفيدك قوي وبينعم الشعر جدا جدا جدا. تقدري تعمليه مرتين في الاسبوع. مدة صلاحيته 3 اشهر. السؤال التقليدي ينفع تجاري؟ طبعا هو تجاري، هو اساسا بالاساس تجاري. برش كحول 70 زي كل مرة. الغطا طبعا برضو مهم جدا. ابتدي انشفهم وبعد كده اعبيه.